بيبدأ فيلمنا مع أسوكا وهو قاعد بيتكلم مع الفراخ بتاعته وحاسس بالحزن علشان جده الملك قرر يسيب المملكة ويمشي. وقبل ما يمشي قعد معاه وبدأ يشرح له سبب رحيله، وأسوكا طلب منه يخليله السيف بتاعه عشان يتذكروا بيه، لكن جده رفض وبدأ يحكي له القصة بتاعة السيف ده. وقال له: يا أسوكا، السيف ده يا ابني خطر جداً، اللي يمسكه يقدر يقتل بيه أي حد من غير ما يفرق بين صاحب أو عدو، علشان كده لازم نتخلص منه ونرميه في النهر، وبكده محدش يستخدمه أبداً. وبالفعل رماه في النهر ده ومشي. أسوكا أول ما شاف إن جده مشي نط في الوادي وفضل يدور على السيف لحد ما لقاه، وفرح جداً وهو ماسكه وبدأ يجرب فيه وبيضرب، وفجأة السيف طار من إيده وراح قتل الفراخ بتاعته. وقتها افتكر كلام جده إن السيف ده جاي من قوة شريرة، بس رغم كده قرر يحتفظ بالسيف. بعد كده مرت سنوات والمملكة كبرت وازدهرت. كبر أسوكا وبقى شاب قوي ولسه معاه نفس السيف، خصوصاً وإن في حرب جاية ضد مملكة تانية. القائد بتاع الجيش قال له: استنى، خلي أخوك يجي الأول ونبلش هجوم على طول. لكن أسوكا رفض ينتظر وقرر يهجم رغم إن عدد جيش العدو كبير، وبحسن تدبيره وذكائه قدر يقتل عدد كبير من الجنود لحد ما الجيش التاني رفع الراية البيضاء واستسلم تماماً. أسوكا راح لقائدهم علشان يستلم منه الاستسلام، لكن القائد خانه وحاول يقتله. وقتها أسوكا طلع السيف وبدأ يضرب فيهم واحد ورا التاني وموقفش لحد ما خلص عليهم كلهم. رجع المملكة وهو منتصر، وأبوه فرح بيه جداً وكان ناوي يديله خاتم الحكم. بس الموقف اتغير لما زوجة أبوه وقفت وقالت له: ما ينفعش يحصل كده، انت متأكد من القرار ده ومش حاسس انك هتندم بعدين؟ هنا نعرف ان الملك كان متجوز 2، والست دي شوسيما أخو أسوكا من الأب بس، وشوسيما كان بيكره أسوكا وبيتمنى الحكم ليه هو مش لأخوه. وكمان وبخ القائد شفرات علشان ما منعش أسوكا من الهجوم قبل ما يوصل، وإنه ما كانش لازم يدخل الحرب دي من غير إذن منه، وبدأ يعاقبه. شوسيما شاف دي فرصة وبدأ يخطط يتخلص من أسوكا وبعت له واحد يخلص عليه. وفعلا استنوه عند الوادي وهو بيسبح وبيقضي وقت جميل، وكان السيف بتاعه مش معاه، لكن حس بيه قبل ما يوصل وخرج له من ورا ومسكه وقال له: مين اللي بعتك؟ بس قبل ما يعترف قتلوه فوراً. وفي الوقت ده شوسيما كان قاعد على العرش فرحان وساكت وفاكر إن أخوه مات، بس رجاله إجوا وقالوا له: العملية فشلت وأخوك لسه عايش. أسوكا راح لأمه حكالها كل اللي حصل، وهي خافت عليه وطلبت منه يمشي من المملكة عشان سلامته. وأسوكا بسرعة غير الموضوع وبدأ يضحك معاها وشالها في حضنه. بعدها راح لأخوه، وشوسيما تصرف كأنه مش بيعرف حاجة وإنه بيحبه وقال له: سمعت إن حد حاول يقتلك. وأسوكا ضحك وقال: ده أكيد واحد فاشل وجبان، كل شوية يحاول يقتلني بس مش بيعرف إنه لو مسكته هخليه نصين. أسوكا كان فاهم كل حاجة وعارف إن اللي بيحاول يقتله هو أخوه علشان الحكم. أسوكا راح قعد على العرش علشان يستفز شوسيما، وساعتها شافوا أخوهم الثالث اللي من نفس شوسيما إجا وبدأ يهاجم أسوكا، بس أسوكا مسكه وضربه، وبعدين قال له: لو عايز الكرسي قابلني بكرة وسط الناس كلها وخلينا نحسمها في قتال قدام الكل. الملك أول ما عرف قال لمراته: انت اللي خربتي دماغ ابنك وخليتيه يتمرد ويفكر يحكم وأنا لسه عايش، روحي لابنك وخليه يفوق من الحلم ده. وقالها كمان: لو حصلت أي حاجة بين أولادي انت اللي هتشيلي المسؤولية. أسوكا راح لأمه وخبرها بالموضوع، وهي قالت له: ابني، الحكم ده لو هيجيب لك مشاكل بلاش منه، وبتمنى منك تسيب المملكة وتمشي علشان سلامتك، مش عايزة أخسرك. رد عليها وقال: علشان الناس تقول إني جبان. أمه كانت زعلانة جدا منه وما ردتش عليه. أسوكا وقتها مسك شعره وقطع خصلة منه وخرج وساب المملكة ومشي. أما شوسيما أول ما عرف قال: هو فايف ولا إيه؟ أسوكا راح لوادي بعيد علشان يعيش هناك ولقى قبيلة. واحد من الرجالة هناك قال له: أنت جاي منين؟
رد عليه وقال: أنا رحال بنتقل من مكان لمكان. الراجل شك فيه وقال له: شكلك مش رحال يا صديقي، أنت شكلك أمير. رد أسوكا وقال له: أنا مش أمير، ولو كنت كده مش هتلاقيني هنا. بعدها أخد حصانه وراح لقرية قريبة وجاب أكل، لكن ما عجبوش طعمه، حتى الحصان نفسه رفض ياكله. بعدين كان في مكان هناك وشاف الجميلة دي واللي اسمها كوروكي بطلتنا وهي بترقص. أسوكا مشي وراها وعينيه كلها اندهاش، وهي ماشية وقع منها خلخال. أخده وراح ناحيتها عشان يرجع لها ياه ويبدأ يتعرف عليها، بس هي قالت له: ابعد عني، أنا ما بتكلمش مع حد معرفوش. وأسوكا رد عليها وقال: وأنا مش أي حد، وبدأ يغازلها. لما حاول يقرب منها هجمته بعصاية وبدأت تهدده بطريقة جذابة. قالت له: اسمك إيه؟ وهو ما قالش ليها اسمه الحقيقي علشان محدش يعرف إنه أمير، وقال لها: اسمي بوان، والاسم ده بيكون اسم الحصان بتاعه. حاول يقرب منها تاني بس هي قالت له: ارجع ورا، أنا محاربة وأقدر أقتلك في لحظة. وأسوكا قال لها: أنا بصراحة مت فيكي من أول ما شفتك، ورجع ليها الخلخال بتاعها. لما رجع القرية عارف إن في مكافأة كبيرة لأي حد يلاقي الأمير آريا والأميرة كوروكي، وكمان اكتشف أسوكا إن البنت اللي كانت معاه هي الأميرة كوروكي. وفي نفس الوقت شاف واحد اسمه فيرات وكان بيلعب مع الناس لعبة عشان يشوف مين عنده أقوى ذراع. اللعبة دي مدريش اسمها. فيرات بدأ يبص ناحية أسوكا وقال له: يا معلم، أنت جديد هنا، تعال اتحداني. أسوكا قعد جنبه وفيرات سأله عن اسمه، رد وقال له: اسمي بوان. فيرات ضحك عليه وقال له: اسمك زي الحصان. أسوكا اتعصب وخبط إيده على الأرض وربح فيرات في اللعبة، وكان ده أول واحد يقدر يهزمه في القرية. في اليوم التالي إجا واحد وقال لأسوكا: لازم تشتغل معانا لو عايز تعيش في القرية دي. راح أسوكا وبدأ يحاول يحلب بقرة لكنه معرفش، وفي لحظة شاف الخلخال بتاع كوروكي وكانت مخبية وشها وبتكون إجت تاخد الحليب. وأسوكا قال لها: انت بتلحقيني شي؟ وكان بيتريق عليها. فجأة شافت ناس جاية عشان يمسكوها فهربت، وما كانش عندها حل غير إنها تلجأ لوادي، والمشكلة مش بتعرف تسبح. أسوكا لحقها وقفزوا في الوادي وقدر ينقذها. بعد كده لما هربوا قال لها: أنا عرفت اسمك وعرفت إنك الأميرة. ردت كوروكي وقالت: أها، يعني أنت من صحاب المكافأة وعايز تاخدني ليهم، صح؟ هي ما كانتش عارفة إن أسوكا كمان أمير، وعرفها من أول مرة شافها. فجأة إجا مساعدها وضرب أسوكا بعصاية على دماغه، والمساعد ده بيكون مكلف بحماية الأمير آريا والأميرة كوروكي. كوروكي أخدت أسوكا لمكان اختبائهم، والمساعد قال لها: ليه جبتيه معاكي؟ عايز أفهم. المساعد ده بدأ يغار من أسوكا، وكوروكي قعدت تعالجه طول الليل لحد ما صحي. وفي لحظة بنشوف أخوها آريا كان نايم وبيحلم إنه مع عيلته وهو بيلعب مع أخته، وفجأة حد هجم عليهم وقتل أمهم وأبوهم. وآريا ده هو اللي كان المفروض يحكم المملكة، بس هربوا هو واخته علشان ما يحصلش معاهم زي ما حصل مع والديهم. المملكة دي اسمها كارينجا، وهنا بنشوف رئيس الوزراء بيهدي الرجال دول وبيقول: آريا هيرجع ويحكم المملكة لما يكبر وهيقوم بالانتقام لموت والديه. أسوكا فاق وفي لحظة كان هيعترف لكوروكي بحبه، لكن أخوها الصغير قطع عليهم الكلام. بدأ أسوكا يحكي له قصة عن أمير خرج من مملكته وشاف أميرة، وقبل ما يكمل القصة إجا المساعد بتاعهم، وفي القصة دي كان بيحكي على نفسه. المساعد بتاع كوروكي قال لهم: ده وقت السفر لكارينجا، وكانوا هيسافروا فوراً. وأسوكا قال له: أنا كمان كنت رايح لنفس المكان. والمساعد قال له: لا يا حبيبي، مش هتروح معانا. وأخد كوروكي وآريا وراح. هنا أسوكا رجع للقرية اللي كان فيها وكان معصب جداً. في لحظة شاف واحدة رقاصة بترقص هناك، وفيرات راح عندها وبدأ يبرز عضلاته عليها ويضايقها، وأسوكا تعصب وضربه. فيرات قال لأسوكا: شايف نفسك بطل؟ يلا نعمل معركة ونشوف مين فينا الزعيم هنا. أسوكا وافق، لكنه اقترح إنهم يصعبوا المعركة ويسدوا عينيهم. أسوكا ضحك عليه وخلاه يغطي عينيه، وبعدين ساب فيرات يضرب في الهواء، والناس كلها كانت بتضحك عليه. في اليوم التاني كوروكي وأخوها شافوا ناس من القبيلة ماسكين طفل صغير وعايزين يتأكدوا إذا هو آريا ولا لأ علشان ياخدوا المكافأة.
حاولوا يهربوا من الناس دول. أسوكا ظهر في وسطهم وقال لكوروكي: بتدوري عليا صح؟ وهي اتخلصت منه بسرعة وهربت، بس شافت فيه بنظرة ساحرة وجميلة. وهنا أسوكا عرف إنه كوروكي هي كمان معجبة بيه، وكان سعيد. وبعدين كوروكي وأخوها بيلاقوا جنود مسلحين في الطريق وكانوا هيخلصوا عليهم، بس أسوكا ظهر وشارك في القتال عشان يحمي آريا وكوروكي. في اللحظة الأخيرة أسوكا أنقذ آريا ودخل وسط العصابة وبدأ يقضي عليهم، بيخبط فيهم واحد ورا التاني، وكان جامد بصراحة في القتال. وكوروكي كانت مصدومة من قوته، وبكده بيكون أسوكا أنقذ كوروكي مرتين. بعدها أسوكا طلب منها إنه يبقى معاها علشان يحميها ويحمي أخوها آريا، وكمان لأنه ما كانش عنده مكان تاني يروح له. بعدها بينطلقوا في رحلة كلهم عشان يوصلوا مملكة كارنجا، وهناك المساعد سأل أسوكا: أنت اتعلمت القتال ده فين؟ وأسوكا قال له: كنت عسكري في جيش مجدها. والمساعد قال له: وأنا كنت جنرال في كارنجا، يعني إحنا أعداء دلوقتي. وهنا بنشوف رئيس الوزراء وظهر إنه هو اللي ورا مقتل الملك ومراته، وطلب من المساعد بتاعه إنه يدور على الأمير آريا ويقتله ويجيب القلادة اللي في عنقه عشان يتأكد إنه مات. وبعدها بيقول: لما تخلص المهمة دي أنا هاخد الحكم. كوروكي بدأت تتدرب عشان تنتقم لموت والديها، وأسوكا علمها إزاي تمسك السلاح وتتدرب كويس. حاول يقرب منها بس هي بعدت عنه، وهيك بيزعل منها وراح القرية. في القرية كان في احتفال وأسوكا كان وسط الناس. لما شافته فرحت، ابتدت تغني له عشان تصالحه، لكنه تجاهلها. وفي الليل راح لآريا علشان يكمل له القصة اللي بدأها عن الأمير. آريا سأله وقال له: الأمير ده منين؟ رد أسوكا وقال له إنه ما عندوش مملكة لأنها اتسرقت منه. وآريا رد عليه وقال: آها، زي ما حصل معانا كمان، إحنا كمان سرقوا مملكتنا وقتلوا أمنا وأبونا. وأسوكا كان حزين جداً. بعدها كوروكي كانت قاعدة لوحدها، وجاء أسوكا وقال لها: بحبك ومش قادر أعيش من غيرك. والكلام ده أثر فيها كتير. لما رجعت سألها المساعد بتاعها وقال لها: كنت فين؟ وهي قالت له: كنت مع بوان، يعني أسوكا. وقالت له كمان: أنا بحبه وهنتزوج قريب. وهو رد عليها بغضب وقال: ده عسكري بس وإنتي أميرة، تذكرتي ولا أذكرك؟ ردت عليه وقالت له: ما تنساش نفسك وبتتكلم مع مين. فسابته ومشيت. فجأة مسك إيديها وقال لها: لازم تفهمي كلامي. وهي ردت عليه بحدة وغضب وقالت له: شيل إيدك عني، أنت المفروض تحرسني مش تأمرني لأني أنا الأميرة. وهو قال لها: يا أميرة، أنت مش بنت الملك أصلاً. الصياد بتاع الملك لقاكي مرمية على شط البحر، والملك خدك وقرر يتبناك. كوروكي كانت مصدومة جداً لأنها كانت فاكرة نفسها بنت الملك وعاشت حياتها كلها على أساس إنها أميرة، وبكت كتير. أسوكا لقاها تبكي وبدأت تحكي له الحقيقة اللي قالها مساعدها. وأسوكا قال لها: ده كله مش هيغير حاجة في حبي ليكي، أنتي أميرة في عيني. وخدها وعملوا طقوس الزواج وتزوجوا. وهم ماشيين في الغابة، أسوكا إجا عنده المساعد بتاعه في مملكتهم. لما راح للمساعد طلب منه ما يخبرش حد إنه أمير. المساعد رد عليه: لا، ما رح أخبر حد، بس أمك عايزة تشوفك عشان هي مريضة كتير. أسوكا راح عند كوروكي وقال لها: أمي مريضة ولازم أروح أشوفها. هي قالت له: هتمشي وتتركني وإحنا متزوجين لسه؟ وهو قال لها: همشي بسرعة وهرجع لك. هي ردت عليه إنها هتستناه لحد ما يرجع. مشى ورجع للمملكة يشوف أمه، لكنها ما كانتش مريضة، وطلعت إنها كانت مشتاقة له بس وعايزة تطمن عليه. قالت له: كنت فين يا ابني؟ كنت عايزة أشوفك. وهو قال لها: أنا لازم أرجع، في حد مستنيني. وقال لها إنه اتجوز واحدة وهو بيحبها جداً. هي ردت عليه: اتجوزت من غير ما تقولي؟ وهو قال لها: اتجوزتها من غير ما تعرف إني أمير، ولما تعرف هاجي أقدم لك إياها. في الوقت ده المساعد خدهم وخباهم عند راجل وطلب منه إنه محدش يعرف مين هما، وأخذ الخلخال بتاع الأميرة والقلادة بتاع آريا عشان محدش يعرفهم إنهم أمراء، وقال لهم: خليكم مع الراجل ده لأنه ثقة وكان بيشتغل مع أبوكم بينما رحت المملكة وإيجي. بعد كده أسوكا راح لأخوه وقال له: وحشتني. وراه عند أخوه التاني اللي كان هيخبطه قبل كده، واسمه بالمناسبة سوهاتا، وكان بيضحك معاه وقال له:
أنا كنت بس بتريق عليك عشان ما تبقاش كسول. سابه وراح عند أبوه عشان يطلب الاعتذار منه، بس أبوه عاتبه وقال له خد الجيش وروح للجبهة 10، في متمردين هناك ولازم تسكتهم. أسوكا كان خايف يقول له إنه اتجوز ولازم يرجع عند مراته، وملقاش أي حل غير إنه يروح الجبهة دي. بدأ يجهز الجيش وبيبدأ الرحلة، وبعدين تراجع وقال للمساعد بتاعه انت خد الجيش وانطلق وأنا هلاقيك هناك. وفي نفس الوقت وصل المساعد بتاع كوروكي للمملكة وقال لرئيس الوزراء كل حاجة تمام، الأميرة والأمير معايا، بس قبل ما أجيبهم هنا عايز أعرف مين عايز يقتلهم. قال له الوزير انت جيبهم وبعدين نعرف مين ورا الموضوع، وخد معاك حد عشان يساعدك في حمايتهم. وهم في الطريق رايحين يجيبوا كوروكي وأخوها هجموا عليهم رجال رئيس الوزراء لما عرفوا مكان الأمير والأميرة. واحد حاول يقتل الأمير وكوروكي خرجت وقتلته بسرعة، وأخدت أخوها ودخلوا مكان سري عشان يختبوا فيه. وبنت الشيخ اللي كانت بتخبي كوروكي قررت تضحي بنفسها وابنها وخرجت عندهم والخلخال والقلادة في إيديها. رجال الوزير أخدوا الخلخال والقلادة وخلصوا عليها على طول لأنهم كانوا مفكرين إن دي الأميرة وأخوها. في الوقت ده وصل أسوكا وسأل المساعد عن كوروكي وأخوها، رد وقال له إنهم ماتوا. أسوكا بدأ يبكي وطلع على مكان عالي وبدأ يفكر ينتحر. فجأة فيرات إجا وضربه لأنه كان عايز ينتقم منه على اللي عمله فيه قبل كده، وأسوكا ما كانش بيرد عليه خالص لأنه كان كاره نفسه. رجال أسوكا إجوا ومسكوا فيرات وكانوا عايزين يقتلوه، لكن أسوكا منعهم وقال لهم يسيبوه. فيرات لما عرف إن أسوكا أمير قال له أنت سامحتني وأنا هبقى معاك وأحميك حتى آخر يوم في حياتي. كوروكي طلعت من المكان اللي كانت مخبية فيه هي وأخوها وقررت تدور على أسوكا عشان تقوله إنها لسه عايشة. وفي نفس الوقت شوسيما كان قاعد بيفكر في كرسي العرش، وأمه قالت له أنت قاعد هنا وأسوكا بيدخل في حروب وبيكسبهم، واضح إنه هياخد العرش منك ولازم تقتله في الحرب دي عشان تضمن العرش ده. الحرب بدأت وأسوكا كان بيقاتل وكان على وشك الموت من الإصابات الخطيرة. في اللحظة دي فيرات أجا بسرعة وأنقذه. الجيش كان راجع خلاص من الحرب دي، وكوروكي مشيت وبدأت تسأل الجنود على أسوكا، بس كانت بتسألهم عنه باسمه بوان، وطبعاً ده مش اسمه الحقيقي، والكل قال لها ما يعرفوش عنه حاجة. هي كانت خايفة يكون مات في الحرب. رجع أسوكا وهو مصاب جامد، وفيرات أخد أسوكا يعالجه، وبعد أيام بدأ يرجع لطبيعته، بس لسه بيفكر في حب كوروكي ومش قادر ينساها. بعدين كان بيصطاد في الغابة وفجأة طلعت له الطبيبة اللي كانت بتعالجه وقالت له من فضلك ما تقتلش الطيور، دي كائنات جميلة وبريئة. وأسوكا ضرب عليها بسهم ومن حظها إجا جنب راسها. بعدين قالت له أنت مجنون ولا إيه؟ وسابته ومشيت. والطبيبة كان عرسها في نفس اليوم وراحت للمعبد تعمل الطقوس، وهناك قالت لجدتها أنا شفت الأمير أسوكا النهاردة، وأخو أسوكا شوسيما كان بيعرف مكانه وبعت المساعد بتاعه عشان يخلص عليه. الطبيبة كانت بتحضر نفسها للعرس، وفي لحظة افتكرت إنها ما عملتش العلاج اللازم لأسوكا، وهي ماشية بسرعة عشان تديله إياه بتلاقي واحد بيحاول يعطيه سم، وفي اللحظة دي أنقذته وقتلت الشخص ده. وأسوكا كان ممنون ليها، مسكها وأخدها حتى تكمل عرسها. عائلة زوجها لما شافوا الدم على فستانها بدأوا يشكوا فيها وقرروا يلغوا الزواج ده. عارف أسوكا إنه دمر حياة الطبيبة، ولأنها أنقذت حياته قرر يتجوزها، مع إنه مش قادر ينسى حب كوروكي، وقال لها أنا ما بحبش حد غير كوروكي ومش قادر أنساها، لو كنت بقيت جنبها ما كنتش هخسرها. وما يعرفش إنها كانت حية ولسه بتدور عليه، وحس بالذنب لأنه سابها ومشي. وفي نفس الوقت كوروكي كانت بتدور عليه مش قادرة تنساه. مشيت تدور عليه وسط الجيوش، سألت عن بوان لكن ما حدش كان عارف الاسم ده تاني. الطبيبة كانت عاملة حفلة للقرية وكوروكي راحت تاكل هناك، وعرفت إن دي هي اللي اتجوزت الأمير أسوكا، لكنها ما كانتش تعرف إن أسوكا هو بوان. بعد كده راحت تشوف جيش أسوكا عشان يمكن يكون معاهم، ولقت المساعد بتاعها ومعاه آريا. المساعد قال لها لو حابة تمشي معانا تعالي ورايا، ولو حابة تبقي انت حرة. وهي وقفت واستنت بس ما قدرتش تسيب أخوها وقررت تتبع المساعد بتاعها. وفي نفس اللحظة الأمير أسوكا عدى جنبها بس هي ما شافتوش، ووصل للمملكة والكل كان فرحان برجوعه.
أما المساعد بتاع كوروكي قال لرئيس الوزراء الأمير والأميرة لسه عايشين، ورئيس الوزراء اتغير في وشه. وهنا المساعد عرف إنه هو اللي كان مخطط يقتلهم، والكل اتفق إنهم يعدموا رئيس الوزراء ده لأنه خاين. نرجع لأسوكا اللي مراته قالت له عايزة أقول لك خبر، وقالت له إنها حامل. أسوكا فرح جدا وقال لها هعلم ابني كل حاجة عشان يكون قوي. وفي نفس اللحظة كان أبوه بيموت، وأخوه اللي عايز ياخد العرش كان معاه، وكان فعلا شوسيما هياخد العرش. لكن لو مرات أسوكا خلفت ولد هيبقى العرش ليه. بدأ شوسيما يفكر إزاي يتخلص من ابن أخوه قبل ما يتولد. بعد كده بنشوف واحد مشعوذ كده رايح عشان يقتل الحراس اللي حوالين أوضة مرات أسوكا، وأم أسوكا خرجت تشوف إيه اللي بيحصل، والشخص ده طعنها بالسيف وماتت فوراً. بس حارس هناك خلص عليه هو كمان. لما أسوكا عرف اتصدم ومشي بسرعة عشان يشوفها. الكل خرج بره وبدأ يبكي ويقول لها أنا هعدم كل واحد كان ليه إيد في موتك. أخد سيف جده الملعون اللي بسببه هيتحول لوحش. مراته حاولت توقفه لكن أسوكا كان عاوز ينتقم. مشى بيت أخوه شوسيما عشان يقتله، وأخوه الشيطان رمي السلاح بتاعه وقال له يلا اقتلني. أسوكا قال له ده سلاحك، دافع عن نفسك يا جبان. وشوسيما رد عليه وقال لا، أنا هخلي التاريخ يكتب إن أسوكا قتل أخوه عشان ياخد العرش. أسوكا في اللحظة دي ما قدرش يقتل أخوه، بس شوسيما كان هيخلص عليه. بعد كده فراد ظهر وطعن شوسيما في قلبه بسهم ومات، وكانوا لسه في إخواته من نفس أم شوسيما. وأسوكا أمر رجاله عشان يخلصوا عليهم كلهم باستثناء سوهاتا اللي ما كانش هناك. أسوكا بقى وحش خالص ومفيش حاجة بقت توقفه. راح يسأل الحراس عن سوهاتا، واللي بيرفض يجاوب بيقتله على طول. كان عايز ينتقم من كل شخص كان ليه دخل في موت أمه. بدأ يحارب ويسيطر على مدن تانية عشان يسيطر على الهند كلها. سوهاتا هرب لمملكة كارينجا وطلب منهم يحموه من أسوكا، وهم وافقوا. لما أسوكا عرف الأخبار اتعصب وقرر ينتقم من المملكة دي، وأمر رجاله يدخلوا مملكة كارينجا ويحرقوا البيوت كلها وطبعا الناس كمان. وهنا فيراد بيقوله دي مش أخلاق الحرب، انت اتغيرت جدا يا أسوكا. الرجالة بتاعه راحوا القرية اللي تابعة للمملكة دي وقتلوا الكل هناك زي ما كان المغول بيعملوا. كانت مجزرة كبيرة. بعدين بنشوف كوروكي والمساعد بتاعها جايين يشوفوا المجزرة اللي حصلت هناك، وعرفوا إن أسوكا بقى حاكم ظالم. سوهاتا حاول يقتل أسوكا ودخل قصره، والمساعد بتاع كوروكي كان جاي هو كمان يقتله. لقى أسوكا بيعمل طقوس، ولما غسل وشه شاف إنه بوان اللي ساعد الأميرة واتصدم. فجأة هجم عليه حارس وقدر المساعد يقتل الحارس ده وأخذ الحصان بتاعه وهرب. سوهاتا دخل عشان يقتل أخوه لكنه أسوكا مسكه وقتله فوراً، وبعدين قال له سلم لي على أخويا لما تلاقيه في الجحيم. لما المساعد رجع لكارينجا ما قالش الكوروكي إن أسوكا هو باوان ومات قبل ما يقولها، وكلهم اتفقوا البنات والأولاد إنهم هيشكلوا جيش وهيحاربوا أسوكا. وبدأت كوروكي تعلمهم اللي كان أسوكا بيعلمها، وما كانتش تعرف إن اللي هتلاقيه في المعركة دي هو باوان نفسه، يعني أسوكا اللي كان مجهز جيشه علشان يروح يحاربهم. فيرات قال له مش هسيبك تمشي تحارب وتعمل مجازر تانية، ده ظلم وأنا هوقف ضدك دلوقتي. وبدأ القتال بينهم. أسوكا ضربه لكن ما قتلوش علشان هو صاحبه، وطلب من رجالته إنهم يقبضوا عليه علشان ما يوقفش في طريقه تاني، وخد جيشه وكمل الطريق علشان يدمر مملكة كارينجا. الرجالة بتاعته كانوا واقفين قدام جيش العدو وهجموا عليهم قبل ما يوصل أسوكا علشان كانوا فاكرين إن عددهم قليل، لكنها كانت خدعة. اتضح إن عددهم كبير جداً وبدأوا يقتلوا فيهم. كوروكي كانت موجودة وسط المعركة دي وما كانتش بتسيب حد قدامها إلا وخلصت عليه. قائد جيش أسوكا هجم عليها لكنها قدرت تغلبه وتصفيه. وصل أسوكا وكان معاه جيش كبير وهجم على العدو على طول، وبدأ يقتل أي حد في طريقه بلا رحمة. كوروكي لما شافته اتصدمت وقربت منه تتأكد إذا كان هو فعلاً، لكن فجأة واحد ضربها من ورا على رأسها ووقعت مغمى عليها. آخر حاجة شافتها كانت أسوكا بيقتل الناس زي المجنون.
بعدين المعركة خلصت وأسوكا كسب. كان بيستحمى وابن أخوه إجا عنده وقال له مراتك ولدت. فرح أسوكا جداً، لكنه لما عرف إنها جابت بنت اتعصب. بعدها بنشوفه واقف وسط الجنود بيجمعوا الأسرى من أرض المعركة، وهناك شاف الحصان بتاع كوروكي وفهم إن كوروكي كانت موجودة وإن الحب اللي بينهم لسه حي. بدأ يدور عليها وسط الجثث والناس، وشاف بعينيه الدمار اللي عمله، ناس ميتة، بيوت خربانة، دم في كل مكان. بعدين لقى واحد بيموت من العطش وراح يديله يشرب، لكن الراجل ده رفض يشرب من إيده لأنه عدوه. وفجأة سمع صوت الحصان ولف لقى كوروكي وراه، وهو كان مش قادر يرفع عينه فيها. مشي ناحيتها وهي قالت له بعد ما قتلتني المرة الأولى بخيانتك اجيت وقتلت شعبنا كله، يلا قتلني. وهو قال لها إنه كان مفكرها ميتة وإن هالشيء وصله بسبب إنه فقدها وفقد أمه، وكمان قال لها إزاي أقتلك وإنتي حب حياتي. وهي ردت عليه إنت مش باوان، إنت أسوكا اللي خرب مملكتنا وقتل شعبنا. بعدها بدأ يترجاها وهي بتبكي وقالت له أنا تعبت وأنا بدور عليك، ليه ما جيتش في يوم زواجنا؟ فين كنت؟ بعد كده إجا آريا وبدأ يقول له إن أسوكا سرق أرضنا. رد عليه أسوكا قال له لا تخاف يا حبيبي، محدش هيقدر ياخد أرضك، أوعدك. آريا قال له اوعدني إنك ما تسيبناش تاني، وأسوكا وعده. لكن آريا وقع على الأرض وجاله 3 سهام في ظهره واتقتل. أسوكا راح عنده وحضنه وفضل يبكي لأنه هو السبب في اللي حصل، هو السبب في موت آريا وفي كل الدمار ده. ولحد هنا نقدر نقول إن فيلمنا وصل لنهايته. أتمنى تكونوا استمتعتوا بالفيلم، وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان توصلكوا كل القصص الجديدة، ونتقابل في فيديو جديد وفيلم جديد إن شاء الله.